نحن وين جينا هلا؟ عصير الضنية، طرابلس، طرابلس، لبنان. ايوه، محل عمو ربيع للألبسة والأحذية. okay، شوفوا ده، يلا فوتوا لنشوف شو هالفستان يا لولو. حلو، من وين جبتيه؟ من عند مين؟ كمان الحذاء كمان من عند عمو ربيع. يلا تعالوا نفوت لجوا، فوتوا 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 لجوا. طبعا هون الاسعار من اجمل الاسعار. ربيع بيك حبيبي، كيفك؟ الله يخليك يا رب ويحفظك. شوفوا شو لبسناهم للاطفال، هاي ليلى وهي لين، لبسناهم احلى البسه من عند ربيع. طبعا الاسعار جدا جدا رمزية جدا، يعني اقل من نص الاسعار اللي بيبيعوها برا، مع انه من اجمل الالبسة. كثير عجبني المحل، وان شاء الله هون على طول نحن بناخذ لهم للاولاد من عند ربيع. المكان شايفين الاسعار، يعني هدول 8000 لبناني، يعني هي كلها حقها تقريبا 5 دولار. عرفتوا كيف؟ هاي هي الاسعار، 8000 لبناني هي 5 دولار. الشيء رخيص كتير. وهي ليلى لبست فستان العروستين، شايفين العرسان؟ يلا قولوا bye، قولوا شكرا لعمو ربيع. يلا يمان، ويمان هلا كمان بده ياخذ احذية، كمان بده ياخذ حذاء. شوفوا كيف كمان في عندهم احذية. وهلا بدنا نشتري لها للين كمان حذاء، اخذنا لها حذاء بس الجرابات ما في. ايه كلسات او جرابات بدها على نفس اللون. هلا هي لابسه لون برتقاني. يلا وجيليتي، يلا bye. هلا ناخذ اغراض كمان، في رجالي، في رجالي ما هيك، وفي نسواني. جاي تشكيلة أول الشهر من تركيا كثير حلوة. جاي تشكيلة أول شهر من تركيا كثير حلوة، في رجالي وفي جنزات كمان عنده لكل القياسات، في نسواني وفي بناتي صغار كمان. وهي كمان الألبسة هون، شايفين موديلات. يلا نحن هون بناخذ من عند ربيع لأنه أسعار حلوة ومدروسة وحلوة كتير، وبنفس الوقت يلا تعالوا قولوا شكرا. يلا قولي شكرا. شكرا.